بقول لكم يا جدعان احنا عايزين نعمل ايه مصلحه النهارده. ايوه يا عم، بدل الفضل اللي احنا فيه ده ما عندك حاجه نعملها؟ اي حد هيعدي دلوقتي هنثبته. معلم يا زرزور. خدني معاك وانا همشي كل ده لوحدي. امشي يلا، مش هاخدك معايا يلا. والنبي يا حاج خدني معاك، خدني معاك بقى. خدها مشي يلا، انا كنت باخدها على رجلي مشي من هنا لحد مستور. يو بقى كل حاجه تقول لي لما كنا شباب لما كنا صغيرين. انت يا بابا كان فيك صحه، انا ما فيش صحه. مش هاخدك معايا برضه، ولو ما مشيتش دلوقتي هكسر لك وشك. بس خلاص من غير ضرب هاخدها مشي. بقول لكم يا رجاله في راجل كبير جاي هناك اهو. يلا يا جدعان. نهار اسود، ايه الحال اللي واقفه في الشارع دي؟ يا جدعان هو داخل علينا ضرب محدش فينا يخاف. عيب عليك، ده احنا هناخد مكانته وهنمشي. بقول لك ايه، ولقينا كمان معاه فلوس هناخدها. فلوس مكان اي حاجه هناخدها. وسع يا حبيبي انت وهو عشان عايز اعدي. انت مش هتعدي اصلا. يعني ايه مش هعدي بقى يا حبيبي انت وهو يا نخه؟ زي ما سمعت، ولا تحب نسمعك تاني؟ نعم سمعني كده تاني، بتقول ايه؟ زي ما سمعت كده، ومش هتعدي وهنقلبك في المكنه كمان. هتقلبني في المكنه. شكلكم ما تعرفونيش بقى ولا تعرفوا انا مين. ده انت اللي شكلك ما تعرفش على مين. بص بقى يا نخه يا حبيب ماما وبابا انت وهو، لو ما اتحركتوش دلوقتي هنزل اكسركم. بس يا حبيبي على انت وهو، ايه اللي انتوا بتطلعوه ده؟ ايه يا حاج، ايه ده؟ مش عايزين نستعمل معاك العنف. يا جدعان استهدوا بالله، ده انا كنت بهزر معاكم، ده انتوا زي عيال. دلوقتي زي عيالك، ده احنا هنشلوح. ايه يا بابا اللي عاملينه فيك العيال ده؟ ايه ده؟ خد يلا الحق ابوك يلا بيثبتوني. تستاهل عشان ما خدتنيش معاك. خلاص تعالى الحقني وهاخدك ورايا والله. جاي دلوقتي تقول لي اركب وراك، مش عايز اركب. كلب انت طول عمرك نادي. مع السلامه انت بقى، خليهم يعلموك وياخدوا منك المكنه. السلام. خد يلا رايح فين؟ انجز يا حاج عشان نشوف اللي بعد. عشان خاطري انتوا زي عيالي وانا راجل كبير، سيبوني امشي بالمكنه. انزل بقى يا حاج من على المكنه ولف ظهرك وامشي. خلاص بس هنزل اهو. حاضر ارجع ورا واحط ايدي ورا. يلا يا رجاله. يا نهار اسود، خدوا المكنه. خد يلا. الله يخرب بيك، اعمل ايه دلوقتي لما اروح لك كسوس الكلب؟